السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أخواتي إخواني معايا من جديد في قناة وصفات مجدة. إلا عجبكم فيديوهاتي ما تنساوش الاشتراك في القناة بالضغط على المربع الأحمر تحت الفيديو وتفعيل الجرس باش إن شاء الله يوصلكم كل جديد. وكنشكركم على الدعم والثقة والتعليقات الإيجابية اللي كتخليوها ليا في قسم التعليقات. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة جديدة، وصفة بالنسبة للناس اللي كتعاني من الكحة والسعال الحاد، بما أنه هاد الأيام فصل الشتاء وأيام برد والشتاء فأغلبية كيعاني من نزلة البرد ومن الكحة اللي كتكون ناشفة. هاد الوصفة راها فعالة بالنسبة للكحة الناشفة وحتى الكحة اللي كتكون عامرة. هي وصفة طبيعية ومجربة وإن شاء الله نتائج سريعة بإذن الله، وكتنفع الكبار والصغار. اليوم ان شاء الله راني وجدتها للطفل ديالي وقلت نصورها باش ان شاء الله نفيد معايا الناس. وصفه غزاله وكنتمنى ان شاء الله تجربوها، والى عجبتكم ولقيتوا عليها نتمنى تبارطاجيوها باش تعمل فائده اكثر واكثر. كما يبان لكم في الفيديو انا مستعمله اول حاجه الحامض. هذاك الحامض كيبقى على حسب الكميه، يعني على شحال غادي ديروا. انا هنا تقريبا راني مستعمله هنا 2 حامضات. والثومه ما ديروش الثومه البيضاء، انا هنا راني مستعمله الثومه الحمراء مقشراها، والعسل. وكنأكد على انه خصو ضروري يكون عسل حر. ممكن تستعملوا عسل ديال الليمون، عسل السدره. انا هنا مستعمله عسل ديال البسباس لانه البسباس فيه واحد اللوغو، فيه واحد الطعم بالنسبه للاطفال كيعجبهم. هذاك الشيء علاش انا درته هنايا، كيعطي واحد الرائحه زوينه. اول حاجه غادي نعصروا داك الليمون، غادي نصفيوه. الليمون يعني حنا كنقولوا الليمون هو الحامض. نعصروا داك الحامض وغادي نصفيوه، ونجيب الثومه ونطحنها بالحكاكه الرقيقه. وغادي مع هاد الوصفه غادي نستعملها للطفل، فانايا غادي ندير حتى 2 معالق ديال العسل باش يجي الحلاوه طاغيه على المروره ديال الثومه، والعصير ديال الحامض كيكون حتى هو شويه قاصح. فانا كثرت هنا الحامض، سمحوا لي كثرت العسل باش يقدر الطفل يشربها ليا. كما يبان لكم راه انا تخلطوا الخليط كامل، ولكن اهم حاجه ما غاديش يبغي يشربوها لكم هكايا، فضروري ضروري ضروري مؤكد نطحنوها بالطحان. ميكسور ما غاديش يبغي يطحن لكم، فتحتاجوا هاد الطحان لان كميه قليله. غادي نديروها في شي كاس ولا في شي جبانيه ونطحنوها ونرجعوا نصفيوها حتى نحصلوا على هاد الخليط اللي داير بحال السيرو. كما يبان لكم داير بحال السيرو، ملي كتطحن وكيتصفى كيرجع هكا كيسيرو. انا هاد الوصفه كنستعملها 3 المرات، كنستعملها بحال تقريبا السيرو ديال السيرو يعني طبي، معلقه في الصباح ومع الغداء وفي الليل حتى تكمل ان شاء الله الكميه. ونتمنى ان شاء الله الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، ونخليكم على خير والى فيديوهات قادمه باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.